بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نديرو طاجين تاع الزيتون. الحاجة الاولى اللي درتها، درت قيس 2 مغارف تاع زيت، زدت عليهم دجاج، خليتهم يتقلاو شويه. من بعد زدت عليهم حبه تاع بصل وزوج حبات تاع ثوم سكرفجين، خليتهم هكا تاني يتقلاو مليح مليح باش هذاك البصل تاعي يذوب ويطلق البنه. بعدها زدت حبه تاع زروديه قطعتها دوار دوار، وزدت نص رطل تاع زيتون، نص مغرف تاع طوماطيش تاع القوطي و les épices. درت الملح الحرور، راس الحانوت، فلفله حمراء، ودرت شوية قرفه. من بعدها مرقت بالماء حامي، هيا وخليته هكا يطيب. بعد ما طاب لي الدجاج تاعي، ايا رحت قليته قيس ما يتحمر هكا شوية ويطلق البنه. من بعد رحت قليت الفريت، يعني ما كاش اللي ما يعرفش يقلي الفريت، ما بغيتش نضل نصور لكم فيها. وهنا الطاجين تاعي تاع الزيتون راه واجد، بالصحة والراحه، مع السلامه.